اشطر كتكوت. قلت للفرعون الكبير الصغير تعالى وانت نصطاد فيش. قال لي ده انت قصيره ومش طايله وريقك ناشف وتعبانه وحيلك مهدود. قلت له عادي. وانا على الشط ومنزله الشبكه كده من غير صوت، هوباش رحت جايه مطلعه سمكتين. اصل الصيد ده رزق يا ولاد وانا رزقي واسع. فرعون اتحمس هو وسعد بيه زغلول ماسكين الشبكه كانهم يختي رايحين يستكشفوا، نازلين على مهلهم يستكشفوا واحده واحده. قال له بص يا سعد بيه وطي صوتك كده اسمع كده وانزل بالراحه. قال له حاضر يا فرعون. هوباش نزلوا الشبكه فاضيه طلعوها مليانه من خيرات الله. قعد يقول له هي وراحوا مطلعين فيش وهم مبسوطين وفرحانين وعمالين زغرات ومبسوطين. قال له يلا هتكفك سلم علي. حسسوني ان هم خدوا جايزه نوفل في صيد الفش في الترع. واضرب شد حيلك من يمين لشمال وشمال ليمين وفوق لتحت وتحت لفوق واديله ادي راح جاي مطلع الفش. قلت له شاطر يا فرعوني. قلت له بقى عايزاك تجيب لي فش كتير عشان نتغدى ونتعشى وملال الحله دي. قال لي اصبري على رزقي ده الصيد ده رزق وانا رزقي واسع. هو مبسوط يا عيني وفرحان علشان ما كانش عارف يصطاد وانا زغرت. اقول له شاطر يا حماته. تعالى بقى في سرعه البرق نظبط ساعه التمن 5 دقيقه على 9 دقايق ونشوي شويه الفش دول. وبعد بقى ما روحت الدار وغسلت الفشات ورحت مدقلجاهم في الردات ورحت واخداهم في الحلات ورايحه على الفرنات واخده بقى شويه القشات ومولعه فيهم بالولاعات. كل ده انا عادي على فكره وعادي جدا كمان. بعد ما رصيته كده يا ولاد قلت ده مش سمك دي لوحه فنيه اعظم رسامين العالم ما يعرفوش يرسموها. رحت حطاه في الفرن كده وقعدت اعمل بقى ايه القش كده والوي فيه واحطه في الفرن وقعدت اعيد الذكريات القديمه بتاعه 6 اكتوبر هي ما كنت بشوي السمك في الحرب. المهم بقى بعد ما شويته وطلعته كده بس بعد ما شويته ما اوريكمش ان هو صغير بس ده طازه لسه جايبينه في البسين بتاعنا حالا. المهم بقى خدت فصين توم ورحت ايه مقطعهم كده كله بايديا. على فكره التوم بتاع السمك بيتعمل بقشره عادي. حطيت فلفل حامي بقى وشويه ملح وقعدت ادقه كله على بعضه. قعدت ادق ولكني قاعده في اسبوع. اسمع كلام امك واسمع كلام ابوك. ونسيتوني بقى ما تنسوش بقى تدخلوا تشتركوا في قناه اليوتيوب هسيب لكم اللينك في اول تعليق. رحت حاطه حته شته حمرا ديت ايه عشان تديله الطعم الحلو تمام. ورحت بقى حاطه له شويه ملح ورحت نازله بقى في السمكات. سبحان الله السمك نطلعه من الميه وينزلوه برضه في الميه عادي جدا. المهم بقى قلت نعمل شويه سلطات. جبت الطماطميات وقطعتهم شرنطات هم والخيارات وحبه الخضرات الكزبرات دولت. وعملت بقى طبق سلطه كان حاجه على قدنا كده. ده بقى برام رز معمول في الفرن الفلاحي بس انا ما عملتوش بصراحه خالتي اللي كانت عاملاه. والرز كان سخن جامد وموحوح وكلته راح ايه لاسعني في بقي. والدنيا بقى كانت حر اليوم ده حر فظيع جدا. وخدت بقى السمكه بتاعتي قلت اما ادوقها الفشايه الجميله دي ولقيته حلو. قلت والله تسلم ايديا وضافر عينيا. شويه فش ايه في كرشك يا قلب اختك. ما تنسوش لايكات كتير بقى. وزي ما قلت لكم يا اخواتي اللي يهمنا ان احنا ندلع كرشنا. قلت بقى للفرعون الكبير الصغير يلا يا حبيبي دوق وقول لي رايك ايه. قال لي استني كده اما ادوق الرز. طب استني كده اخد معلقه من السلطه. قلت له اهم حاجه الفش. انت اللي صيد يا نور عيني وانت اللي تعبان فيه. قاعد كده قشر الفش واول مره في حياته قشر فش بايديه. شفتوا اتعلم الاعتماد على نفسه من الصيد. فعلا يا اولاد الصيد بيعلم الصبر والاعتماد وايمان ودلال وسعاد وعادي وكل حاجه طبعا. وسعد بيه ما تعشاش معانا لانه كان معزوم على العشاء بره. ما تنسوش بقى لايك وكومنت وشير. تتمنونا من قلبكم الخير. سلام عليكم.